وقع لي واحد ال plan الاخوان غادي يسطيكم. كنت راكب مع واحد المول طاكسي وما يبانوا لينا دوك les fourgonnettes، عرفتوا اللي كيشجعوا الراجا، غادي لا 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 لا، غادي صحاب les fourgonnettes عامرين. داك الراجل اللي حدايا شنو قال؟ قال تشوف الشباب ضايعين، لعابه كيدخلوا الملايين، وغادي شوف التهرقاوات شو كدا عادي مكرفصين تكرفيس كدا عادي. نتوما خليو بنادم يعيش، خلي بنادم يعيش، راه ديك فترة المراهقه، خلي راه متنفس عنده هذاك انه يمشي يشجع فرقه، مادام انه ما كيتجاوزش الحدود وما كيديرش التخريب وما كيديرش شي حاجة خايبه. خلي الشباب يعيشوا ويفرحوا. واش نتوما وليتوا ضد السعاده، ضد ان انسان يكون عنده شي فرقه كيشجعها؟ مالكم على هادشي كامل؟ مالكم بغا ديروا فيها زعما نتوما واعيين؟ اش بغيتو تبقاو بنادم غادي سادين عليه في الدار؟ خلي هذاك المتنفس ديالو وطلع les fourgonnettes يضحك يلعب. مالك اصاحبي؟ اش مشالك؟ باقي دري صغير كدا هادي مراهق 18 20، مالو كيشجع فرقه؟ مالك اش مشالك نتايا؟ اوقات الفراغ ديالو كيمارس فيها المتنفس ديالو، تاش مشالك اصاحبي؟ ما فهمتش انا هذا المجتمع هذا، كتبقاو تضغطوا على بنادم، تضغطوا عليه تضغطوا عليه تضغطوا عليه، كيدير boum كيولي بحال شي قنبلة كيتفرقع. مالكم اصاحبي هادشي كامل؟ بغيتي دير فيها واعي ديرها في بينك وبين راسك. سير قرا كتاب، سير ثقف راسك، سير وعى، ماشي تبقى تنتقد عادي الشباب كذا. خليونا.